الهجوم اللي حصل في روسيا اللي مات فيه اكتر من 62 واحد و145 مصاب، واللي محدش كان يعرف هل الهجوم ده يخص مين، وروسيا اتهمت اوكرانيا واوكرانيا اتهمت روسيا. طب يا جماعه نصدق مين؟ قام يطلع تنظيم داعش ويكلموا هما الاثنين ويقول لهم انا اللي عملت الموضوع ده يا رجاله، وكمل كلامه وقال هو المسؤول عن الحادث ده، وان اللي نفذوا الحادث كلهم رجعوا اماكنهم بسلام، مفيش اي حاجه. رغم ان روسيا طلعت وقالت خلال المطارده، قالت ان هي موتت اتنين والباقي لسه بيدوروا عليه. بس انا من وجهه نظري شايف ان الحادث جاي في وقته جدا، لان بالنسبه لهم الارهابيين المسلمين ما قتلوش ناس ابرياء بقالهم فتره، فاظن وان بعد ظن ان هم لازم كانوا يخلقوا العدو الارهابي المسلم من اول وجديد، وده طبعا عشان بعض الدول تخف على دعمها وتعاطفها مع اخواتنا، وطبعا احنا فاهمين نقصد مين. لا وسبحان الله امريكا طلعت بعد الحادث وقالت ان هي حذرت روسيا بان الهجوم ده هيحصل، زي سبحان الله برضه ما حذرت لما يتسموا وقالت ان طوفان الاقصى هيجي عليهم. ايه يا جماعه ايه يا جماعة؟ امريكا مكشوف عنها الحجاب. طبعا الواحد زعلان جدا على الناس اللي هي ماتت والناس اللي هي اتصابت، في الاول في الاخر هم بشر وناس ابرياء ماتوا، بس لا ده الاسلام ولا ده المسلمين. ودول الغرب واللي بيساعدهم من العرب نجحوا فعلا ان هم يصوروا فكره الارهاب، سواء بقى من ممثلين عندنا احنا هنا او في دول تانية، عرفوا يصوروا صح ان الاسلام هو الارهاب، رغم ان الارهاب الحقيقي هو اللي بيحصل في اخواتنا دلوقتي. وعايزكم تقولوا لي رايكم في الكومنتات، هل فعلا داعش دي تبع امريكا ولا انا بخمن؟ اشوفكم الفيديو الجاي باذن الله. كان معاكم محمد يوسف، سلام عليكم.